من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في जगह पीछे हो थोड़ी देर तो फिर तो मेला देख
وفي الأرض آيات وفي أنفسكم أفلا
وفي السماء رزقكم فورب السماء والأرض إنه فورب السماء إنه إنه قال سلام قوم وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليه قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة
وبشروا بغلام عليم فأقبلت المرأة في فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك إنه الحكيم العليم صدق الله العظيم.